الفرح في مصر انفعال طارئ، ما زال يرهقنا تذكره، وإن يوما تذكرناه أرخنا لفرحتنا بموقعها من الأحزان. فالطفل الصغير نقول في ميلاده قد جاء بعد وفاة والده بشهر، أو قبيل رحيل خالته بشهر، أو بعيد أو بيوم رحيل عمته فلانة. الحزن يحكمنا رئيسا مستبدا، لا يرى في الفرح غير تمرد وإهانة. والفرح شحاذ بأروقة المدينة، يسأل السكان أي إعانة. في مصر يعتقد الجميع بأن وقت الفرح مكروه، كتأخير الصلاة أو الصلاة بلا خشوع حين تمتلئ المثانة. والحزن أمر واقع لا تستطيع تفر منه، لذاك منصوح بتدريب العيون على الدموع، وينصح الحكماء من خبرائنا، وكذلك الخبراء من حكمائنا، توفيق أوضاع القلوب على التعايش في الحياة مع المهانة. وضيوف مصر يحدقون بلافتات سطرت بدموعنا شفافة، يا أيها الضيف المكرم فلتبادر بالدموع فأنت في أرض الكنانة. في مصر دوما تعلن الأحزان والأفراح تخفى مثل سر. الفرح يبدو مهرجانا صاخبا، فإذا أتى المصري تصحبه جيوش الحزن تلقى الفرح فر. الحزن غرفة نومنا، فيها نقيم بليل، فيها نمارس حبنا، والفرح يوصلنا لغرفة حزننا مثل الممر. الحزن مر قد رمانا الحظ فيه، ودائما في مصر ننتظر الأمر. الحزن يسكن من قديم أرض مصر، قد مر في كل البلاد كزائر، لكنه ما كاد يدخل أرضنا حتى استقر. قد زادت الأيام سطوته، فأصبح حاكما فرض المهابة في قلوب الساكنين، فإن أتى فرح تراهم دائما يتوقعون قدوم شر. قد يحسب الغرباء أن الفرح والأحزان يقتسمان أحوال الحياة بمصر مثل الحال في كل الأماكن والعصور. والحق أن الفرح والأحزان يقتسمان دنيانا، ولكن قسمة ضيزة تحول حزننا ملك الدهور. الفرح والأحزان في بلدي كأرنبة تحيط بها النمور، أو بلبل ما كاد في يوم يطير مغردا حتى أحاطته السطور. في مصر أمر الحزن ينفذ في الجميع، فلا يفرق بين سكان القبور أو القصور. يتسامر المصري مع خلانه، فإذا تعالى الضحك تلقى الجمع في قلق، يناجون السماء لدفع ما يتوقعون من الشرور. الحزن قوس والمصائب سهمه، والوقت كالوتر الذي يشتاق يطلق سهمه نحو الذي قد ظن أن من حقه بعض السرور. الفرح لفظ مفرد في مصر، والأحزان جمع يستكين لسيره سير الأمور. في بعض أحيان يزور الفرح واقعنا، ولكن دائما يأتي على عجل، فلا يأتي يقيم وليس يقضي عطلة الأسبوع، بل يأتي يسامرنا بجلسة شاي بعد العصر، ثم يغيب بعض العصر، ثم تصير فرحتنا تذكره بآخر مرة فيها أتى. الفرح يأتينا، ولكن دائما يأتي بتصريح يلوح مؤقتا. حتما يزور الفرح واقعنا بأحيان، ولكن تحرص الأحزان أن تلغي زيارته،
وإن عجزت تؤجلها، وإن عجزت تقلصها، وإن عجزت تنغصها، وإن عجزت تكفل قلبنا المملوء أحزانا بطرد الفرح في وجه بدا متجهما متزمتا. الفرح يأتينا بأحيان، ولكن دائما يأتي كهودج حاكم لا نستطيع نرى دواخله فيبدو مصمتا. الفرح يأتينا ليمسح دمعة تمتد في نسب البكاء إلى جدود جدودنا، تفنى مناديل السرور ودمعنا لما يزل في دفقه متعنتا. الفرح يأتينا مفاجأة، ولكن صار يأتي خائفا، فالحزن في بلد الحبيب مدبب ما زال يخترق السرور، يضخ فيه منغصات العمر من موت ومن مرض ومن وجه الرئيس ومن هموم الرزق حتى يرتمي متفتتا. الفرح يأتي إن أتى متواضعا متصاغرا جدا أمام الحزن في مصر التي قد روضت أزلية الأحزان فيها كل فرح حادث أو طامح في أن يرى للفرح فيها منبتا. الفرح يأتي حين يأتي خائفا، يخشى تجاوز حده، يخشى سيوف الحزن تغرس في ابتسامته فيمسي ميتا. يستخلص المصري فرحته من الأحزان، ينفض عن مفاتنها غبار الحزن، ينظر نحوها متوددا، فتؤجل الأحزان إن نجحت محاولة التودد للسرور. ويسخر المصري من إقبال بهجته إليه كأنه ولد يجرب شكل صابون الحلاقة فوق خديه بلحظة غفلة من أمه، فإذا رأته تراه يبسو وجهه متوردا. يستأنس المصري فرحته يبالغ في طقوس الفرح، ثم تراه ينقص دائما مع حزنه متوحدا. يستنتج المصري فرحته وليس يعيشها، بل يترك الأفراح تعبره إذا ما أولويات الدموع تكرمت بمساحة زمنية تكفي ليحيى المشهد. يستثقل المصري فرحته كتشبيه به وجه التشابه قد بدا متعقدا. يتعامل المصري مع أفراحه وكأنها لغم يهدد بانفجار يستعيد الحزن أقوى سطوة متسيدة. يتحايل المصري في أفراحه فتراه يسترها، فعين الحزن ترقبه إذا ما أشهر الأفراح في أفراحه متمردا. يستنكر المصري فرحته كما تستنكر الأفراح أرملة قضت أيام عدتها، ولكن قد بدا طبع الوفاء لبعلها متمددا. الفرح في مصر انتظار سفينة تأتي ولا ترسو، فيلمحها الحزانة من بعيد ثم تبحر كالخيال على عجل. والحزن إيقاع الحياة وتيرة مصرية محفوظة، يبدو كأوزان القصيد وفرحة المصري كسر أو علل. للحزن مجرى مثل مجرى النيل في أعماقنا، والفرح كالشلال يوصل للأجل. في مصر يبدو الفرح شيئا متحفيا نادرا لا ينبغي تبديده أو لمسه مهما تداوله سوانا مثل أشعار الغزل. تمتد كف الحزن نحو رقابنا وتضيق عبر العمر قبضته فتخنقنا، ونحن إذا مددنا كفنا للفرح يهرب من أصابعنا سريعا
في وجل. الطريقة والطريقة والسليقة دون أي تكلف، والفرح يبدو كالخلل. الفرح في مصر اصطناع قصيدة مجهولة الموضوع والإيقاع، شاعرها كذوب مدع، والحزن شعر بالمدامع مرتجل.